محمد سهيل من نفس السنة، وبعد ذلك مطهر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، رئيس الحفلة المحترم، حضرات الحكم والحاضرون الكرام، موضوع مقالتي معكم اليوم الازدهار المادي لأوروبا، أسباب ونتائج. وستدور مقالتي حول المحاور الثلاثة: الأول، ما هي طبيعة أوروبا، حضارتها وتاريخها؟ الثاني، ما هو الازدهار المادي؟ الثالث، ما هي الأسباب والنتائج؟ أيها الفضلاء، أما طبيعة أوروبا بالمزايا التي تمتاز بها عن المدنيات الأخرى، خاصة عن المدنية الشرقية، فهو الإيمان بالمحسوس، وقلة الدين، وشدة الاعتداد بالحياة الدنيا، والاهتمام الزائد بمنافعها ولذائذها، والنزعة الوطنية. أما حضارتها فهي سليلة الحضارة اليونانية والحضارة الرومية، لأنها ورثت عنهما كل ما خلفتا من نظام سياسي أو عقلي وفلسفة اجتماعية، وانطبعت فيها ميولهما ونزعاتهما. أما تاريخها فليست أوروبا وليدة القرون المتأخرة التي يتوهمها كثير من الناس، بل يرجع تاريخها إلى آلاف من السنين. أما الازدهار المادي لها فهو التطور والتقدم في العلوم الشتى والفنون المختلفة، والنمو فيها، والتركز على الجد والجهد في اختراعات العلوم الجديدة والآلات المتنوعة يوما فيوما، ثم الاعتناء بنشر هذه العلوم والآلات وطريقة اختراعها إلى أهل أوروبا خاصة وإلى جميع البلاد عامة، حتى ظفروا بجدهم هذا وفكرهم. أما الأسباب والنتائج فقد وقع المحظور وانصرف اتجاه الغرب إلى المادية بكل معانيها وبكل ما تتضمنه هذه الكلمة من عقيدة ووجهة نظر ونفسية وعقلية وأخلاق واجتماع وعلم وأدب وسياسة وحكم، وكان ذلك تدريجيا، وكان أولا ببطء وعلى مهل، ولكن بقوة وعزيمة. فقام علماء الفلسفة والعلوم الطبيعية ينظرون في الكون نظرا مؤسسا على أنه لا خالق ولا مدبر ولا آمر، وليس هناك قوة وراء الطبيعة والمادة تتصرف في هذا العالم وتحكم عليه وتدبر شؤونه. وصاروا يفسرون هذا العالم الطبيعي ويعللون ظواهره وآثاره بطريق ميكانيكي، حتى انتهى بهم طريقهم الذي اختاروه وبحثهم ونظرهم إلى أنهم جحدوا كل شيء وراء الحركة والمادة، وأبوا الإيمان بكل ما لا يأتي تحت الحس والاختبار ولا يدخل تحت الوزن والعد والمساحة. أكتفي بهذه الكلمات، وما علينا إلا مطهر من السنة الرابعة العالية من